صباح الخير لكم، كصبحتوا مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله هاد ال vlog يدوز على احسن ما يرام. هادي شحال ما درت الفلوغات، ça fait longtemps. هادي شحال كنت كندير les vlogs، كنت كنسافر انا هنا هنا هنا. واحد اللحظة مسحت les vidéos كاملين ديال les فلوغات، ما عرفتش شنو كان وقع لي داك le moment، je pense que ما عرفتش. المهم كنت مسحت les vlogs، كنت ما خليت حتى بلاد، ما خليت حتى مدينه، ما خليت فين مشيت. مشيت لهنا ومشيت لهنا في البحر، في وسط البحر، في الحسيمه، في طنجه، مكناس، كاع المدن كدزتهم. ولكن كنت من بعد وقفت، ودابا جاني الحنين ديال ال vlog. اليوم قلت غادي ندير لكم واحد ال vlog زوين، ونتمنى ان شاء الله يكون مهضوم ويكون يعني كيشبع الخاطر ويعجبكم ان شاء الله. اليوم ما كاينه لا خدمة لا والو، السبت والحراره. عرفتوا باش تكونوا في شي مدينة ما فيهاش البحر راه مصيبة كحلة الصراحه، يعني بغض النظر راه كارثة عظمى. انا بعدا شخصيا ماشي كنحسد، ولكن كنتمنى انني نكون جالس او خدام او ساكن في شي مدينة فيها البحر، بحكم انه البحر الصراحة كيلطف الجو. باش نكونوا اكثر واقعيه، البحر شيء جميل جدا. حتى اقتضى الحال مثلا ما صوتي ما دير، ما بغيتي لا تمشي لا قهوه، ما بغيتي تمشي تلاقى حتى شي واحد، ما بغيتي تجلس في الدار، كتلبس غير ال tenue ديالك مثلا سبرديله ولا شورت ولا اللي كان كاسكيطه، وتمشي للبلايا وتجلس تمتع بالمنظر وكدوز واحد le moment زوين. حيت انا اصلا من عشاق البحر، يعني كنعشق السباحه، ماشي 100%، ماشي مولوع بها، ولكن البحر كيعجبني، المنظر البحر تبارك الله كيعجبني. اليوم في المدينة ديالي قررت انني نمشي. فين نمشي في نظركم؟ غادي نمشي للبيم، نمشي للبيم نشوف شنو كاين، واش كاين شي هميزات، واش كاين شي تويشات نشريوهم، واش كاين شي تخفيض، واش بزاف ديال هاد واش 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 قويت عليكم واش واش، ما ديوش عليا. تمشيت من الدار صراحة، ما شديت لا طاكسي لا transport، حيت هي مثلا علاش الطاكسي ولا علاش ال transport بحال ما درتي والو، خصك تحرق الوقت وتمشي شوية تشوف بعينك باش كترتاح. OK، الانسان هو يتمشى شوية ويتسارى ويدور، ما بقاش جالس مغمور في الدار. حيت attention، انا كنقول لكم واحد النقطة، ملي يكون عندكم وقت الفراغ حاولوا اما تخرجوا تمشاو، حاولوا اما تقراو، حاولوا اما تمشيو مثلا شي بلاصة كتعجبكم، حاولوا ديروا واحد l'activité، حيت الجلاس في الدار راه كيدير الاكتئاب. والله الا كنهضر معكم شحال من دراري صحابي وشحال من المعارف ديالي كيقولوا لي النهار اللي كنجلسوا في الدار كنحسوا بالضيق. وعلاش كتحسوا بالضيق في نظركم؟ حيت تجلسوا في الدار ما عنده حتى فائدة. عاد تجلس في الدار عاد تقضي les besoins، عاد تاكل، عاد تشرب، عاد تنعس، عاد دوش. OK، الوقيته اللي تكون عندك فراغ حبذا انك دير la marche، دير sport، تمشي تريني، دير la salle، دير مثلا الناس اللي عندهم City Club في المدن الكبار، يعني راه City Club زويون، يعني رخيص، يعني كتخلص العامين ولا العام plutôt. انا ملي كنت في طنجه كان عندي City Club، كان شي حاجة رائعة جدا، يعني كنت كنقضي معظم اوقات الفراغ ديالي في ال sport. حتى هنا كندير الرياضة ولكن نادرا، ماشي بزاف، حيت كنمشي تقريبا 2 jours par semaine، 3 ايام. حتى من بعد ان شاء الله ندير لكم vlog ديال la salle اللي كنتريني فيه. يعني من الاحسن بدلوا بدلوا بدلوا، سافروا، خرجوا. انا لقيتوني دابا قربت البيم، دابا غادي ندخل البيم وغادي نشوف هاد البيم شنو فيه. هو هاد البيم هذا ماشي كبير الصراحة بزاف، حيت كاينين جوج، كاين بيم كبير وبيم صغير. ماشي صغير الصغير، حيت بيم الكبير شي شوية بعيد والحرارة نتوما عارفين. احنا دخلنا البيم دابا حاليا، الدخلة ديال البيم كتلقى هنايا بزاف ديال les produits كيتباعو. الصراحة الجو مبرد زوين، كاين climatiseur داكشي. المهم حيدنا الحرارة شي شوية. بالنسبة les produits هما كاينين هنايا les prix ديالهم، هادي دايرة 15 درهم، هادي دايرة 13.9 14، 18 ديال البيتزا. هذا العسل داير 59 درهم، هذا les confitures ديال 24.90 درهم. مذاق زوين عندهم صراحة. خديت déjà هادي شحال، هادو القهاوي اسطا نيدو على حساب القهوة، على حساب اتاي. هادو الاخر د الماء، البيدوات د الماء بلوزات. هنا ها اللي خصني هادو الاخر، هاد بلاد. وكاين اكسا، اكسا ما لقيتهاش هنايا وقيله. ها هي اكس، واش من اكسا؟ اكس اكسا مشات لي بحال التامينات. هادو ماجيريت ثمن رخيص. كتاخد 29 درهم paquet، هادو 27 درهم. هادو جاي حتى هما ديال الاخر الحسانه، les produits ديال ال nettoyage، شيتات السنان رخاصين حتى هما، كولغات. يعني كاين رخا par rapport صراحه، كاين الحاجة رخيصه. نمشيو نشوفو الوالدة كانت وصلتني على حساب التيد، انا نشوف شنو كاين هنا في التيد. كاين اومو، كاين اريال ديال 69 درهم. هادو ما وقع فيهم 5 كيلو. هادو هنا التيد حتى هذا خصني ناخدو، هذا تا هو وصلتني الوالدة قالت لي خودو حساب الكوزينة وداكشي كتستعملو هي. donc غادي ناخدها من هنا وغناخدو ليه هادو. ما ناخد البراغش ولاد خي الغزيولين ديالي، غناخدهم ان شاء الله عاوتاني حتى من هنا رخيص، عنده انا درهم وشي حاجه، درهم و80. oui كتعجبهم بنت اختي وبنت خي، كيعجبهم هادشي. ناخد لهم حتى من هنايا، نشوف شحال الثمن هادي داير. بيباس 3.5، وهادي حتى هي كذلك 3.5. كاينه شوف رخيصه، هادي 2 دراهم، ناخد 2 دراهم. سال الحريره، الوالدة كتحماق على الحريره، ناخد لكنور. الطون يا سلام، شلايط 35 درهم، هادي 21. نشوفو شنو اخر. الزيت، حتى الزيت عندي بيدوزة. نشوفو هاد الزيت هذا رخيص فيهم، غناخدو هذا 33 درهم، هذا qualité زوينة، qualité زوين هذا. المهم هادشي اللي كاين، نخليكم من بعد.